نمعالتات تثبيت كجبرلو صنحة مجلسي ودب حزبوان حرمة تجراي لومي قدم دقائق قبلو علاو كوين الله بخالق قصدما بنبر مرارحة جيزيوم محدار تجراي بوانا نتدما بقاتو جيتاتشو رداز مراح حدش ودب نابا بيهراوي مرجع بورد جيزيو سرتفكيت نخوهاو حتو قريبو زولو أبا مأخل عدن أبا تجراين عبي تغرات نزرخبا سفيح أجندان بزرزر نمرأيكم فتنينا حابيركم نازنحو أبس بمعنى بريتوريا عنك سلسة نقوس كسر سلسة تفرارمت تسمعنا تخونو ودب حزبوان حرمة تجراين منجس فيدرالن اتحاد أبلع لتخالق كاب كل ملكعات نايس الانكر حنتم بروباغاندا كتاب كم زقبها يدنج جبل مجلس حوحات انتخونا جن منجس إثيوبيا نتدنجاجا بمتحاس بسبب سلطان كنا بناي ميديا سراويتو بيلو أبلع لحزب تجراي بوليتيكا ودابتاتون تكالاتون سفيح وفر بروباغاندا أم كيادير كبيبل مجلس حوحات ازوفر بروباغاندا مستي بسنك منجس إثيوبيا زاجد زي تفصل مسمى عنات بريتوريا تأساسيرو عبتي دلاي سلام زخون حزبان محبر سب عالمن كبير سجات فتير الله منجس إثيوبيا أبا كندتي سب عنات بريتوريا بمتكبار نتي بتأيتن بوررتن بحمامن تميتن زهلق زلو حزبنا زدحن تكبارو سقوم تتات موساد حدشتي سبخ تسألن كرحنتن أراريه أبلع له حزب تجراين تكالاتون وفري أبا مكياد تسأميدو يركب بل مجلس حوحات منجست إثيوبيا نتي حزبنان ودبنان بمخحاد سارة بهراو ربحان هلونا تجراين استسلفة أبا قربا وناتدما أما خار منيستر قودات مبراق أفريقيا قدما منيستر تغيرو استشومه ጌታቸው ረዳ ተጠቂሙ ኣብ ህዝብን ትካላት ትግራይን ዝነዝሖ ዘሎ ሓሶትን ጸለመን መቀጸልታ ዝወፍር እዩ ይብል መግለጽ ህወሓት عقمتات مخاطف ريسكا سممعنات بريتوريا أبسنا يدليت راح كنت التقلن كفرسن بأورو أدما زاقيد زغزل زلو جنوسايد حزب تقراي كي يبقى نتقلبات أي بحري حاسوتن كحدتن جيتاتشو ردا تبليتو منقص فيدرال زكايرو زلو فري أبا مونغو تسمى معتها أكالات كهولو زقبقو تأممان زشرشر مخانوان كفلت إقباء حواحات كونا حزب تقراي حزوان أبا السلامو كابا زلو صنعوان بزبقس بسمزن كادرتات بلصقنا كمون بتكالات ميدياتات منجس إثيوبيا زكايرو زلو وفرتات بعقلن تأقستن تزأميموم نتكبر اسم معنات بريتوريا أمصواع يركبو منجس إثيوبيا هون كابز زكايرو زلو نسب معنات بريتوريا صعبا وفرت قطيبو نزعاتو قالن وعلن تجزأي كخونن نتكبراونتو كسرحن يقبا زل علماو زخرن موغسن نجاغانو سماعتات دحرز مجلس اغن كيو على خي حدره غازيتا أديس أدماس اتي نبعلو فنجال حوحاتي لغصو اتصنحه دن اتو ጌታቸው ረዳ ዝምራሕ ነበር አባላት ጊዜያዊ ምሕዳር ትግራይ ሓቆፈ ማሕወር ሓድሽ ፓርቲን መምስራት ናብ ብሔራዊ ምርጫ ቦርድ ኢትዮጵያ ጻውዒት ከም ዘቅረበውን ይግለጽ ኣሎ ጋዜጣ አዲስ አድማስ በመሰረት አላው ዝገበሩ ሐሳብ ነቲ ሓድሽ ዝምስረት ዘሎ ፓርቲ ናይ ቀረባ ሰበን ኣብ ፖለቲካዊ ምንቅስቃሳት ትግራይ ንቑሕ ተሳታፋይን ዝኾኑ ኣቶ ጣዓማ ዓረዶም ኣብ ኣሃዱ ዝበሃል ሚድያ ቀሪቦም በመሰረት አብራህሪሆም ዝበሉ ሐሳብ እቲ ሓድሽ ዝምስረት ዘሎ ውድብ ኣብቲ ኣብ ቀጻለ ዝካየድ መረጻ ንትግራይ ወኪሉ ክሳተፍ ምዃኑን ዓላው ክገብሩ ኽኢሎም እዮም ስለዝኾነውን እቲ ሓድሽ ዝምስረት ዘሎ ፓርቲ በመሰረት ሕገ ደንብ ምርጫ ቦርድ ኣፍልጦን ክወሃቦ ዘድልዮ ኩሉ ነገር ማሊኡ ብቦርድ መረጻ ኢትዮጵያ ንሓጺር እዋን ጸንሕ ኣፍልጦን ክወሃቦ ሕቶ ከም ዘቅረበውን ዓላው ተገይሩሎ
بمسارات حق منجست إثيوبيان بهراو مرجع دنقاقتات مرجع بوردن حديث مسرات بارتي نسال الصور حزا أكل جيزيا وفلط أودح المركابو እቲ ፓርቲ ጠቅላላ ጉባኤ ካይዱ ኣብ መራርሑን ኣባላቱን ድሕር ምንጻሩ ከም ፓርትነት ብቋምነት ኣፍልጦ ዝወሃቡ ምዃኑ ዝፍለጥ እዩ ነዚ ስዕቡ እውን እቲ ሓዲስ ምስረት ዘሎ ብንኣቶ ጌታቸው ረዳ ዝምራሕ ፓርቲ እቲ ጊዜያዊ ፍቃድ ንምርካብ ኣብ ከይዲ ከም ዝርከብን ኣብ ቀጸልቲ እዋናት ድማ እቲ ፍቃድ ካብ ብሄራዊ ምርጫ ቦርድ ተረኪቡ ኣብ ውሽጢ 3 ወርሕ ጠቅላላ ጉባኤ ካይዱ ኣባላቱን ኣመራርሑን ክነጽር ምዃኑን نأتو طعم عردون بمجلات غازيتا أديس هادماس علاو كجبر كيليو مباركس فتوات خطاتلتي مدلوات تارجيت ميديا أبا وانا وخناتات تقراي ملكيتو ودب هزبوانا حرنا تقراي نزوز أو مجلاتين غازيتا أديس هادماس حديش بارتي أبا تقراي بفلايدما بنا أتو جيتاتشو رداز مراح تتعيشو حتو نبيهراو مرجع بورد أتيو خمز ركابن نزقل سوزيناتات بخمز ملكوعونا بخاتكم مقربنا سلام